تعرفوني ليه ممكن تسوي الكفو مالتي. مساء الخير حبايب. اليوم شباب سوينا سناب يجنن، بس بدك تتجاوب الثقافة مالتي فمسحوه، هذا هو الفوز. والله حيدر يعني صارت له حكاية. حبايب اليوم لعبه المنتخب ومش ناخذ التوقعات. حيدر ايش قد ايش قد؟ حيل الله ثومها. اخي حيدر 0-0 8. جيبوا القوم يلا سباح واسم العب سبايا خلوها تطخ الغيم. خلعتي خلعتي تفرح تفرح. هاي واحد من اسمه عباس تبى تجيبه. ايران ايران. هو علوش بدون شيء عطاك عندهم عوز. لازم نشجع كمان على الحديث بنكون اليابان كلكم انتم مثل شط العرب وين تجمعون. عراقين عراقين غير العراقي عراقين عراقي دير واحد بحيل الله. يا رب يا رب. بعيدة من شواربكم ولدنا. شنو الاجواء اليوم؟ عبالك معيده والله. يا رب الفرحة يا رب. شنو لعبكم انتم الفرحة راح نتعذب هواية وراسنا بنيجه وراسنا بهواية. هلا هلا والكاس الكاس الكاس واسمع والعب سبايا خلوها تطخ الغيم لا تنزلوها للرايه. عراقي احسن الناس يبقى تاج على راس واحد كل اسمه عباس تبجيهم. عراقي احسن الناس يبقى تاج على راس واحد كل اسمه عباس تبجيهم. عندنا مشجع حماد جبناه من الانبار والله العظيم. شوفوه ثوم العظيم. شنو الاستعدادات؟ بس ميثم فقر بين هذا الحكي. يا رب انه نسيت. ميثم فقر بين هذا الحكي ورا اللعبة اذكركم. صدق والله؟ والله العظيم. لا يا زين لابس مال المنتخب وراح يبين فقر هو لابس مال ميثم لا انت مجرب لعبه شنو؟